مرحبا بكم. هل تساءلتم يوما عن اللحظة التي يتغير فيها وجه العالم للأبد؟ تلك اللحظة التي لا تعود فيها القواعد القديمة صالحة، وتصبح فيها القوة هي اللغة الوحيدة المفهومة. نحن اليوم نعيش في عصر الحسم المطلق، عصر لم تعد فيه الدول تدار بالدبلوماسية التقليدية بل بعقلية الصفقة الكبرى. ما حدث مؤخرا في ملفات دولية شائكة لم يكن مجرد عملية عسكرية لإزاحة رؤوس أنظمة، بل كان إعلانا عن عقيدة سياسية جديدة، عقيدة تقول نحن نأخذ ما نريد وقتما نريد. لكن هل فكرتم في الثمن؟ خلف الستار هناك أسئلة مرعبة تتجاوز حدود الجغرافيا، أسئلة تمس مستقبلنا جميعا واقتصادنا والأمان الذي نعيش فيه. في هذه الحلقة عبر شاشة سوار نيوز لن نسرد أخبارا قديمة، بل سنفكك معكم شفرة العصر الجديد، وكيف تحول حلم السيطرة على الثروات إلى حقل ألغام قد لا يخرج منه أحد منتصرا. ماذا عن فخ فنزويلا كما تسميه تقارير دولية؟ لماذا قد يصبح الذهب الأسود لعنة على أمريكا؟ وكيف ورط ترامب نفسه؟ وهل كانت حسابات ترامب خاطئة؟ هل ابتلعت أمريكا طعم البترول الفنزويلي؟ وما الذي يريده الرئيس ترامب بالضبط وهو يشعل بقراراته وتصريحاته زوايا العالم المختلفة؟ ونخص بالذكر طهران التي يقول ترامب أن عينه عليها الآن. عندما تنظر إلى التاريخ تجد أن تغيير الأنظمة كان دائما لعبة الشطرنج طويلة الأمد، صراع أنفاس لا ينتهي. لكننا اليوم أمام لاعب يفضل قلب الطاولة بدلا من تحريك القطع. فعندما يتم اختطاف رئيس دولة من قلب حصنه في سابقة دولية هزت أركان القانون، نحن لا نتحدث عن تحرك عسكري فحسب، بل نتحدث عن زلزال سياسي جعل كل زعيم في العالم يضع يده على قلبه. لكن هل سألت نفسك يوما هل القوة التي تستطيع هدم النظام هي بالضرورة القوة التي تستطيع بناء البديل؟ لكن القوة التي تمارس في الخارج بدأت ترتد أصداؤها في الداخل الأمريكي بشكل غير متوقع. فبينما تنشغل الإدارة باسم خرائط النفوذ البعيدة، بدأت موجات الاحتجاج تملأ الميادين تنديدا بهذه التوجهات. الشارع اليوم لم يعد منقسما على السياسات فحسب، بل على هوية أمريكا نفسها. فكيف يمكن إقناع المواطن بجدوى المغامرات الخارجية والسيطرة على ثروات الآخرين بينما يغلي الداخل تحت وطأة أزمات الهجرة والعدالة والشعور بأن الأولويات ضلت طريقها؟ هذه المظاهرات ليست مجرد هتافات عابرة، بل هي شرخ في شرعية عقيدة القوة، وسؤال جارح يوجهه الشارع لصانع القرار: هل نبني إمبراطورية في الخارج على أنقاض استقرارنا في الداخل؟ نأتي الآن إلى المحرك الذي لا يهدأ، الذهب الأسود. لطالما قيل لنا إن السيطرة على أكبر احتياطيات الطاقة في العالم تعني الرخاء والتحكم في موازين الكوكب، لكن هل سألتم أنفسكم لماذا لم تنخفض الأسعار رغم كل هذه السيطرة؟ ولماذا يتردد عمالقة الطاقة في استلام مفاتيح المملكة؟ الحقيقة التي لا تقال بوضوح هي أن هذه الثروات تحت الأرض ليست ذهبا، بل هي عبء تقني وهائل. فعندما تطلب الإدارة الشركات بالاستثمار في بيئة مهزوزة وبنية تحتية محطمة، هي لا تطلب صفقة تجارية، بل تطلب مغامرة انتحارية. لكن انتظر، هل يعقل أن يكون ترامب قد ورط نفسه وأمريكا في صفقة خاسرة؟ وماذا لو كان الاستياء هو الجزء الأسهل والإدارة هي الجحيم الحقيقية؟ بينما تذهب الأنظار بعيدا نحو القضايا الدولية والبطولات الخارجية، هناك جبهة أخرى تغلي بصمت، وهي الجبهة الداخلية. وهنا يبرز السؤال الأكثر إلحاحا: كيف يمكن لدولة أن تفرض النظام العالمي بالقوة بينما تعجز عن احتواء غضب شوارعها
في قضايا الهجرة والعدالة. هذا التناقض الصارخ يصنع شرخا في الوعي، فعندما يرى المواطن أن المليارات والجهود تبذل لإدارة بلدان بعيدة بينما تشتعل مدنه بسبب أزمات داخلية، يبدأ تساؤل عن الأولويات. هل القوى الخارجية هي مجرد ستار دخاني لتغطية الانقسامات العميقة؟ أم أن السلطة اليوم تؤمن بأن الانتصارات الخارجية هي الطريق الوحيد لإسكات الأصوات المعارضة في الداخل؟ وقبل أن نصل للختام يبقى السؤال الأخطر: من هو الرابح الحقيقي من هذه الفوضى المنظمة؟ وهل نحن أمام إعادة صياغة للقانون الدولي أم أننا نكتب السطور الأخيرة في كتاب الاستقرار العالمي؟ وعلى وقع هذا المشهد يبرز سؤال يراقبه المستشارون في أسواق المال العالمية والبورصات: هل نحن أمام انهيار قريب في سوق الطاقة؟ البيانات تشير إلى أن التضخم قد يعود ليضرب بقوة، مما دفع الكثيرين للهروب نحو الملاذات الآمنة مثل الذهب والعملات الرقمية المشفرة. إن ما يحدث ليس مجرد صراع على برميل النفط، بل هو إعادة صياغة لنظام مالي عالمي جديد. وبينما يراقب الذكاء الاصطناعي في غرف التداول كل تصريح يخرج من البيت الأبيض، يبقى السؤال للمواطن البسيط: هل ستتحمل محفظتك الاستثمارية تبعات هذا الانفجار السعري القادم؟ في النهاية نحن لا نتحدث عن دول أو أشخاص بعينهم، نحن نتحدث عن نموذج جديد لإدارة الكوكب، نموذج يضع المبادئ جانبا من أجل النتائج السريعة، ويؤمن بأن من كسر شيئا فهو يملكه. ولكن هل يملك أحد حقا القدرة على ترميم العالم بعد كسره؟ السؤال الذي أتركه لكم اليوم وهو الأهم لبناء وعينا الجماعي: هل تعتقدون أن هذا الأسلوب في حسم الأمور سيجعل العالم أكثر أمنا، أم أننا نفتح بابا للفوضى لن يستطيع أحد إغلاقه؟ أريد أن أسمع آرائكم في التعليقات بكل صراحة. هل تؤيدون القوة التي تحسم أم القواعد التي تضمن؟ نحن هنا لنقرأ ما وراء الخبر ولنكون معا وعيا مختلفا لا تضلله العناوين البراقة. إذ أعجبكم هذا الطرح العميق لا تنسوا الانضمام لعائلتنا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لنكمل معا رحلة البحث عن الحقيقة في عالم يزداد تعقيدا. شكرا لمتابعتكم وإلى اللقاء.